AU makes the sound of AW makes the sound of What is the difference? ايه الفرق يا مس؟ اسمعوني بقى. الفرق ان ال AU come at the beginning of the word، تيجي في بداية الكلمة. In the middle of the word، نص الكلمة. And never come at the end of the word، وعمرها ما بتيجي في نهاية الكلمة. يبقى أنا وأنا بعمل ديكتيشن لو سمعت الصوت بتاع يبقى أنا عندي كام حل؟ اتنين، يا إما AU يا إما AW. هتفرق ازاي يا مس؟ ان ال EU بتيجي في بداية الكلمة، نص الكلمة، و never come at the end of the word، وعمرها ما بتيجي في نهاية الكلمة. علشان ما فيش ولا كلمة في الانجليش اخرها U. اوكي؟ طيب ال AU لو جت في بداية الكلمة هتديني الصوت بتاع الشورت O. AU في بداية الكلمة هتديني الصوت بتاع الشورت O. هقولها autumn، auto، audience، audio، August، August. كده ال AU. In the middle of the word What is the sound of AU? Ha. All، hall، launch، buzz، daughter، daughter، sus، cat، haunt، يبقى AU make the sound of ال AU ممكن تيجي فين؟ في بداية الكلمة. لو جت في بداية الكلمة هتديني الصوت بتاع شورت O. لو جت في النص هتديني ال AU ممكن تيجي at the end of the word في نهاية الكلمة؟ No. طيب AW like awful، awesome. ال AW لما بتيجي في الأول زي ما بتيجي في الآخر. طب ال AW ممكن تيجي في النص؟ No. At the beginning of the word or at the end of the word. في البداية أو في النهاية. اللي هيجي في النص هيبقى مين؟ AU. اوكي؟ awful، awesome، yawn، brown، dawn، lawn، crawl، paw، saw، law، jaw، draw، claw. يبقى AW هنلاحظ حاجة ان ال AW لما بتيجي at the end of the word بيكون بعدها يا اما حرف ال N يا اما حرف ال L. اوكي؟ Thank you.